الحمد لله. انا عايزه البس النقاب يا رنا، بس خايفه ان هو معرفش اشرب منه في الشارع، خايفه ان انا معرفش اكل، انا خايفه معرفش امارس حياتي الطبيعيه. اقول لك على حاجه، انا خايفه النقاب يخليني مش عارفه البس اللي انا نفسي فيه. دي كلها اسئله بنات بيسالوها لما يكونوا مقدمين على خطوه النقاب وخايفين او قلقانين او مش عندهم الحافز الكافي علشان يعرفوا ياخدوا الخطوه دي. خليني اقولك على حاجه مهمه قوي. هل انت فاكره ان انت لما تاخدي خطوه النقاب دي الدنيا هتبقى وردي بالنسبه لك وكل حاجه هتكون متيسره ومتسهله؟ قطعا لا. يعني في الاول هتكوني مش عارفه تشربي فعلا، في الاول مش هتكوني عارفه تنسقي اللبس، في الاول مش هتكوني عارفه اصلا تتعاملي، فهو انت هتلاقي صعوبه. ايه اللي بيخلي بني ادم يعرف ياخد او يعرف ان هو يتعود على حاجه؟ الممارسه. النقاب ده اعتبريه عارفه انت كده لما كانوا بيقولوا لك لا ما تحفظيش كلمات انجليش، انت لازم الممارسه تقعدي تتكلمي علشان تعرفي تتعاملي. هو كده عشان تعرفي تتعاملي مع النقاب مارسيه، البسيه وجربي احكمي. يا رنا انت بتقولي ايه؟ البس النقاب واقلعه؟ ايوه، يعني ايه مشكله؟ ما تلبسيه وتقلعيه، ما ارتحتيش فيه. انا عارفه ان في ناس كتير هتجرم اللي انا بقوله وهتحرمه وما ينفعش وايه اللي انت بتقوليه ده، بس انا لابسه حاجه علشان ارضي ربنا بيها، وعايزه ان انا ابقى لابسه الحاجه دي وانا مقتنعه وانا راضيه وانا حابه وانا عارفه اتعامل. طب انا لبسته ولقيت نفسي مش عارفه اتعامل خالص، مش عارفه اتعامل، يعني تعبت مثلا، مش دلع. ما هو احنا بنجاهد، لازم تكوني عارفه ان دي مجاهده، ده جهاد. هلاقي نفسي مش عارفه البس اللي انا عايزاه، الوان مثلا فاقعه ضيق. طب ما هو ده اصل النقاب، ده الصميم بتاعه. هلاقي نفسي مش عارفه اتعامل مثلا، اهزر واضحك، طب ما هو ده صميمه برده. هلاقي نفسي مثلا مش عارفه اعمل حاجات كتير من اللي كنت بعملها. النقاب هيحجمك، اهو انا قلت لك هيحجمك، فهيحجمك ان انت تعملي حاجات كتير عن الحاجات اللي كنت بتعمليها. خدي خطوه النقاب بس خديها صح، بمعنى ان انت من الاول تكوني محدده الحاجات اللي بتريحك في اللبس والالوان، هنقول الاساسيه اللي انت بتعرفي تتعاملي بيها، وابدأي اتعاملي على الاساس ده والبسي اللبس اللي انت مرتاحه فيه. يعني ما تلبسيش مثلا اقمشه وحاجات وحشه وبتعرق وبتحرر، وطبعا انت بتجيبي واسع او فضفاض وبعدين تلاقي نفسك تعبانه ومش قادره. لا لا لا، ده وحش. طب ما انت اصلا اخترتي غلط. حاولي تختاري انواع نقاب تكون كويسه وخفيفه وتكون على النفس كويسه، هتدفعي شويه مقارنه باللي في السوق، بس هتضمني ان انت مش هتملي، مش هتتعبي، مش هتتحرري في. يعني اللهم بارك البراند اللي انا بتاعي، يعني النقابات انت بتلبسي النقاب انت اصلا انت ناسيه انت لابسه ايه، مش حاطه حاجه على وشك، مقارنه بقى ان انا اول ما جيت لبست نقاب شوفوا من 2007 اللهم بارك. انا فاكره ان انا كنت بجيب انواع نقاب كانت بتبقى متبطنه والطبقه اللي وراها والله العظيم يعني عامله زي قماش تخين قوي، انا مش عارفه كنت بتنفس ازاي. والله الحمد لله ده الواحد لما لبس النقاب شوف من سنين كان يؤجر والله اكتر من كده. وما كنتش بلبس كده، كنت بلبس ملحفه وبلبس بيشه وبلبس واسع وبلبس كتير جدا عشان يكون ساتر، فالحمد لله.